السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. كيف ما كنوعدكم دائما جبت لكم واحد الجديد ديال الجلابه لسنه 2025 2026 باخر ما دارجين على الموضة. كنتمنى هاد التشكيلة اللي غنشارك معكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق المحفزه للفيديو وال partage مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش كتعم الفائدة. وكنشكركم على المشاهدة وعلى المتابعة وفرجه ممتعة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، اللي هنا عندنا جليبه deux pièces في اللون الابيض اللي مخدومة بالصم بالطرز في نص الطوق والكميمات، جليبه خفيفة من الفوق، فتيحات في الجناب، تعقيدات بلديين، جليبه هماويه حضارية الافراح المناسبات، جات منخويه في اللبسه ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا كنقربكم شيئا فشيئا من الموديل اللي مخدومة بالصم، جات انيقه في اللبسه ديالها، عندها فتيحات في الجناب. كيف ما كتشوفوا معايا كنقربكم شيئا فشيئا من الموديل. القميص حتى هو بالعقيدات بلديا، هابطة حتى لتحت بالعقيدات والفتيحات في الجناب. نتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم la vidéo ديالي تفاعلوا معاه، تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينة المحفزه للفيديو. مع موديل اخر بالطبع اللي حتى هي جليبه اللي هي deux pièces. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جليبه جات انيقه في اللبسه ديالها ب la coupe مخزنيه، جات خفيفة في اللبسه ديالها عملية. القميص ديالها اللي عنده ال col طالع. مع موديل اخر بالطبع اللي حتى هي جليبه ديال جليبه deux pièces ديال الراندا، القميص في الابيض، الراندا في نص الطوق، جات هماويه في اللبسه ديالها. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي حتى هي جليبه deux pièces بالطرز في القميص في الصدر والكميمات، عندها العقيدات بلديا في نص الطوق وهابطه بالترسان حتى لتحت. كيف ما كتشوفوا معايا كنقربكم شيئا فشيئا من الموديل، الطرز وبالتنبات، والقميص حتى هو اللي عنده خدمة في نص الطوق. مع موديل اخر بالطبع اللي حتى هي جليبه deux pièces، القميص ديالها ديال المسلم والخدمة في نص الطوق ديال المعلم. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي الشق اللون الازرق الملكي اللي كيجي هماوي في اللبسه ديالو، اللي مخدومة اللون في اللون، القميص ديالها الخدمة ديال المعلم في نص الطوق بالعماره وفي الكمام. هنا هاد الخدمة اللي جات ب la coupe مخزنيه والعقيدات بلديا، اللي جات انيقه في اللبسه ديالها هماويه، القميص ديال المسلم. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي حتى هي جليبه deux pièces، جات جليبه اللي خفيفة ب la coupe مخزنيه والقميص كيف ما كتشوفوا معايا ديال الشبيكه. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي حتى هو فيه القميص ديال الشبكة وجليبه بنص طوق بالعقيدات بلديا وبالترسان كيف ما كتشوفوا معايا اللي هابطين حتى لتحت، جات انيقه في اللبسه ديالها هماويه. كيف ما كتشوفوا معايا القميص ديال الشبكة. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي عشاق اللون الاسود اللي مخدومة بالطرز في نص الطوق وفي الكميمات ومنبته بالعقيق، جات انيقه في اللبسه ديالها هماويه. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير، ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينة المحفزه للفيديو. واللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك باش دائما يبقى يتوصل بكل ما هو جديد، بالطبع في اللباس المغربي التقليدي. ما تبخلوش عليا بالبصيمات باش الفيديو يوصل اعلى مشاهده وتعم الفائدة، وال partage مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش كتعم الفائدة وكلشي كيستافد من هاد الموديلات. هنا عندنا كيف ما كتشوفوا معايا جليلبات اللي حتى هما deux pièces، القميص ديال الكريب مع موديل اخر بالطبع، جليلبه deux pièces، القميص اللي مخدوم بالراندا، جليلبه حتى هي بالراندا اللي خفيفة وعندها الفتحة في الصدر باش كيبان الطرز اللي كاينه في القميص، مع موديل اخر. عشاق اللون في اللون اللي كيجي انيق في اللبسه ديالو، هماوي. واللي شاف la vidéo ديالي من الاول حتى الاخير كنقول له شكرا شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا. وبالطبع كنشكر المتتبعين الاوفياء ديال القناة، كنقول لهم شكرا شكرا لكم على المشاهدة والمتابعة والتعاليق واللايكات اللي كتخليو ليا. وما كنساش حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنشكرهم على المشاهدة وعلى المتابعة. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي.